السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم حبايبي عاملين إيه؟ يا رب دايمًا تكونوا بخير. إن شاء الله النهارده هنشتغل غرزتنا هي غرزة طبعًا جديدة، طبعًا إحنا بنعمل إن شاء الله غرز جديدة حصرية، أتمنى إن هي تعجبكم وإن أنتم تقدروا تطبقوها إن شاء الله. طبعًا باشتغلها معاكم بالخيط الأبيض ده، هو خيط هيمالايا ناعم رفيع، باشتغلها بالإبرة رقم 4 زي ما إحنا متعودين في شغلنا بنشتغل عدد زوجي أو عدد فردي من الغرز. هنا بنشتغل مضاعفات العدد 3 تمام، بنشتغل إيه مضاعفات العدد 3 باعمل معاكم 18 سلسلة، باسيب أول سلسلة وتاني سلسلة والتالتة وبادخل في الرابعة باعمل فيها عمود بلفة، وباشتغل أول صف كله عبارة عن عمود بلفة زي ما هتشوفوا بالضبط كده. طيب حبايبي أنا خلصت أول صف اللي هو كان عبارة عن عمود بلفة، وجيت بقى عشان أشتغل الصف التاني بتاعي ارتفعت 3 سلاسل، وزي ما انتم شفتوا بالضبط الفتلة اللي أنا باشدها بالإبرة دي هي دي اللي أنا هادخل فيها وأبدأ أشكل فيها الغرزة بتاعتي، هاعمل فيها إيه، هاعمل فيها عمود بلفة زي ما وريتها لكم بالضبط. انهي فتلة زي ما انتم شايفين، انهي فتلة في العمود باشدها أو بادخل من وراها عشان أشتغل فيها هي كمان غرزة عمود إيه، غرزة عمود بلفة زي ما انتم شايفين بالضبط كده.
طيب حبايب قلبي زي ما أنتم شُفتوا أنا خلّصت الصف التاني بتاعي إزاي، وجيت مرتفعة 3 سلاسل، وعشان أبدأ الصف التالت بتاعي برضه كرّرت نفس الصف رقم 2 بنفس الطريقة، لحد ما خلّصت الصف التالت كلّه، وخليكم معايا عشان نشوف هنعمل إيه في الصف الرابع. طيب يا حبايبي زي ما أنتم شايفين أنا خلّصت الصف التالت بتاعي، هارتفع ال3 سلاسل عشان أبدأ الصف الرابع، باعِد أول عمود والتاني والتالت والرابع والخامس والسادس والسابع والتامن، وبادخل في العمود التاسع باشتغل إيه، باشتغل 3 عمود بلفة سلسلتين، 3 عمود بلفة، وباكمّل لنهاية الصف برضه غرزة عمود بلفة، تمام، خليكم معايا للآخر عشان تشوفوا شكل الغرزة هيكون عامل إزاي.
طيب يا حبايبي، انا ارتفعت 3 سلاسل ولفيت الشغل بتاعي وبدأت اشتغلت عمود بلفة بنفس الطريقة اللي اشتغلت بيها العمود رقم 2 ورقم 3، وجيت عند الغرزة التاسعة اللي انا عاملة فيها 3 عمود بلفة سلسلتين، 3 عمود بلفة سلسلتين، اشتغلت جواها 3 غرزة نص عمود سلسلتين، 3 غرزة نص عمود سلسلتين، تمام. وبكمل بقية العمدان بنفس طريقة الايه، تاني صف وتالت صف. اتمنى ان انتوا تكونوا معايا لحد دلوقتي في الفيديو، وكمان تكونوا من الابطال وتكونوا اتفرجتوا على الفيديو لحد النهاية. وان شاء الله تكونوا استفدتوا وتكون الغرزة عجبتكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من قناة وفي الكروشيه. طبعا كل صف ليه غرزة معينة، فخليكم معانا لحد اخر الفيديو عشان نشوف شكل الغرزة هيكون عامل ازاي في الاخر. طيب حبايبي، هنا خلاص وصلت لنهاية العينة بتاعتي. اتمنى تكون عجبتكم وتكونوا فعلا معايا لحد دلوقتي لسه في الفيديو. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.